السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعلم اللغة الفرنسية بقناتكم فضاء التعلم والعطاء. هذا الدرس هو الدرس أظن أنه هو الدرس السادس بعدما قمنا بالتطرق إلى دراسة كيفية النطق الصحيح لحرف السي حينما يكون مكتوب بعد أو قبل الحرف أ أو الحرف أو أو لا الحرف أو. إذا حينما نريد أن ننطقه مع هذه الحروف يكون نطقه مثل حرف ك ou bien تعطينا لو سون، تعطينا الصوت ديال ك. دونك سي ا ك، سي او كو، سي يو كيو. اذا هذا غير في عجاله الامر باش ما نكونوش غير غاديين. دونك درنا واحد تذكير جد بسيط. دونك اليوم غادي نطرقوا لحرف السي، حيث يمكن يتنطق بواحد النطق اخر. يمكن يتنطق كيما خصو يتنطق اس، يجي نقولوا اس. علاش؟ حيت كاين واحد 3 فوايال بلس ديك لا سي دي الا زدناها لتر سي تيتنطق، مابقاش يتنطق كا، ولا بيان ما تيوليش عنده الصوت كا، مي تيولي عنده لو سون بحال اس. مثلا الا خدينا على سبيل المثال، الا درنا سي اي او سي اي او سي او سي او. دونك الا اخترنا CE et CI et CE. إلا اخترنا لا لتر سي وضفنا ليها فايال او، هنا النطق ديالو تيتبدل، تولي سو غارسون. مثلا كنقول هذا الولد سو غارسون سو. ملي تنزيدو سي مع اي تيقرا سي، وملي تيكون عندنا سي مع يغريك تتقرا حتى هي سي. دونك سي او سو، سي اي سي، و سي يغريك سي. هنا النطق تيختلف على النطق اللي قريناه قبل. النطق اللي قريناه قبل هو ملي ضفنا ا وهنا كتعطينا يو ولا او بحال ما عندناش مشكل، وهنا كتعطينا يو. دونك ملي تكون عندنا باش تكون قبل فوايال، ملي تكون عندنا سي ا تتقرا ك، سي او تتقرا كو، و سي يو تتقرا كيو. هنا كيف ما شفتوا لي فوايال راه ماشي هاد لي فوايال، ماشي ا ماشي او ماشي يو. اذا النطق هنا كانت تتقرا ك، هنا غيتقرا اس. دونك هنا غنقولوا سو، هنا سي، هنا سي. كاين غير واحد الاضافه، الى هاد السي هنا زدناها لا سي دي بحال لو مو، تولي هنا تبقاش تقرا ك مي ترجع تقرا اس، بحال ان غارسون ان غار، ان غارسون. هنا الا قريناها ما نقراوهاش ان غارسون، حيت عندنا ان غار كون حيت قلنا ان السي الا كانت قبل او تتقرا ك، ولكن ملي تنضيفو لها لا سي دي تتولي تقرا ان غارسون، ان غارسون طفل، ان غارسون. اذا هنا راه كاين اختلاف كبير ما بين سي مع ا مع او مع يو، ولا حيت هنا تقرا ك، ولا سي مع او مع اي مع y ou bien سي avec la CD. دونك هنا تلقاوها سو، هنا سي، هنا سي حتى هي بحالها. دونك نبقاو عاقلين غير باش نديرو ان بتي رابيل كونسيرنون لي لتر. هادي او، هادي اي، هادي اي غريك، اي ديال اليونان. دونك هنا ك، كو، كيو، هنا سو، سي اي سي. دونك امل ان فدتكم في هذا المشكل ديال لا لتر سي، كيفاش تقدر تنطق، واش غنطقوها لا لتر اس يعني كوم لو سون اس سي، ولا غنطقوها كوم لو سون كا. دونك هذه كيفاش تقدر تميز بيناتهم. دونك كاينه فقط هنا قبل ا ولا قبل او ولا قبل يو، الا كان سي فيها لا سي دي غتتقرا سي. دونك ابار سا تنقراوها كا كو كيو، وهنا سو سي اي سي.
نكون بهذا قد انتهينا من هذا المقطع المصور، والى حلقه قادمه ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ونال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تبارطاجيو مع الناس اللي محتاجين انهم يتعلموا اللغه الفرنسيه. والسلسله مازال ان شاء الله طويله، فيها العديد من الاشياء، فيها ان شاء الله كيف غنكملوا ملالات، وغنكملوا من هذا يعني كيفاش تقدر تقرا لي فونام، يعني تيدونتيفيي ودير اون بون ليكتور ولا اون ليكتور كوريكت، يعني تكون لا برونونسياسيون النطق صحيح. غندوزو ان شاء الله لحاجه اكثر تعقيد ان شاء الله، غندوزو لشي حاجه ديال النحو، الصرف، الاورتوغراف ان شاء الله، ولكن اون فاس. ولكن وحنا غادي ان شاء الله تنتعلموا، ضروري تركز على شويه لا كومونيكاسيون. بي لا ليكتور ان شاء الله حتى هي غادي نضبطوها باش نولوا نقراو ان موسو ولا بيان دي مو، بي نقراو من بعد منها دي باراغراف. دونك نقراو بعض الكلمات، من بعد منها الجمل دي فراز، من بعد باراغراف، بعد واحد الفقره، ومن بعد راه غتولي عندك قابليه انك يعني ديكودي وديكريبتي هذوك لي مو وتقرا ان تكست. الفهم غيجي من بعد ان شاء الله، مي دابا تركزوا غير على النطق الصحيح. ومن بعد كلشي غنبداو بشويه بشويه، غنخدموا حتى على كيلكو شون، ولا بيان نديرو دي ليكسيك تيماتيك، يعني يكونوا نختاروا دي تيم، فواياج، لي ريستو، لي زوتيل، لا فيل، لي كومباني. نختاروا بزاف تاع لي تيم ونخدموا عليهم باش تولي عندك واحد لا بونك فوكابولير اللي كبير، يعني تحاول ما امكن ان يكون عندك كثير ولا واحد الكم الهائل من المصطلحات اللي غادي تنفعك ان شاء الله ملي غادي ندخلوا باش نفهموا الخطابات، لي ديسكور، ونقدروا نوظفوهم باش نديروا ولا باش نحققوا واحد التواصل سلس ومرن مع الناس. اذا نكون بهذا قد انتهينا من هذا الدرس. ما ننساش الاعجاب ان شاء الله اذا عجبك بطبيعه الحال، ثم تفعيل الجرس باش يوصلك اي فيديو من القدام ان شاء الله. والسلسله مازال طويله، وتنشد الترحيب ديالي بكم في فضاء التعلم والعطاء ان شاء الله. الى فرصه سعيده.